اهلا وسهلا بيكم في قناتي هانور ارت. النهارده هعمل شنطه عملتها قبل كده من سنتين. الشنطه دي كانت اول شنطه ليا بالكنفه البلاستيك وخيط السلسله، وعملت فيديو في شرحها، ولكن الفيديو للاسف كان مش موضح كل حاجه وكان مختصر وموضحتش في الفيديو البدايه، لغايه لما جات لي رساله من حد من متابعين القناه طلبت مني ان انا اعيد شرح الشنطه دي مره تانية لان هي كانت عايزه تتعلمها. فهعيد شرح الشنطة مرة تانية وهستعمل نفس الأدوات. هستعمل خيط سلسلة أو مكرمية بوليستر مقاس الخيط 4 ملي. هستعمل نص بكرة من هنا ونص بكرة من اللون التاني، ومعايا قفل المسطرة بيكون معاه 3 مسامير وحلقتين من المعدن نص دايرة، أو أي حلقة معدنية تكون متوفرة عندك تكون بس نفس مقاس الشبك، وسلسلة من المعدن. الشبك اللي هستعمله شبك مربعات فيه صغيرة مقاس 3 ملي، والمقاسات بالتفصيل هتكون الطول 44 سنتيمتر، وعرض الشبك بالجوانب هيكون 47 سنتيمتر. اما العرض الجوانب هيكون يعني بتراوح من 5 ل7 سنتي في الرينج دوت، وعرض الشنطة عامة هيكون 23 سنتيمتر. اول حاجة بعملها بجيب قلم ماركر وبحدد خط من الجوانب. اول خط مستقيم عندي من عند الجوانب، خط اكمل بيه على طول لغاية الاخر من الناحيتين. يبقى انا بحدد هنا خط من عند الجنب، اول خط عندي هيكمل معايا من الناحية دي ومن الناحية التانية. من الناحية التانية هعمل خط زيه بالظبط، من اول خط عندي مستقيم يكمل لغاية نهاية الشنطة من الجنب في نفس المكان المقابل ليه بالظبط بالطول، وهرسم في النهاية يعني مستطيل ناقص ضلع. فهكمل، معلش الخط ده كده بالغلط المفروض ان هو يتمسح، بس انا هكمل على نفس الخط من الناحية دي ومن الناحية التانية، وهكمل بس مش هكمل هنا من النهاية، لا انا هوقف عند الصف الثالث تقريبا. من اول هنا هعمل خط بالعرض في يعني بعد الصف التاني هعمل خط بالعرض واوصل الخطين مع بعض. الرسمة دي هتكون جواها الغرز الأساسية، وبعدين أبدأ أحدد العلامات. هعد من بداية المستطيل من أول مربع 1 2 3 4 5 6 7. المربع رقم 7 هحط علامة على طرف البلاستيك. هعد من عند العلامة مرة تانية 1 2 3 4 5 6 7. حط العلامة. أعد من عند العلامة مرة تانية 1 2 3 4 5 6 7، وبعدين بحط العلامة، وبعد من عند العلامة مرة تانية 1 2 3 4 5 6 7. المربع رقم 7 بحط العلامة، وبكمل بنفس الطريقة وحط العلامات. بعد من عند العلامة 1 2 3 4 5 6 7، واحط العلامة واكمل لغاية لما اوصل للخط الاسود. وحسب مقاس الشبك المتاح معاكي تقدري تختاري رقم تاني غير 7 أو 8 أو 9، وتجربي الأرقام لغاية لما تشوفي هيتبقى معاكي كام مربع، وتغيري في الرقم لغاية لما تشوفي لو ما تبقاش معاكي ولا صف زيادة يبقى كويس، أو تبقى معاكي صف واحد عادي مش مشكلة، دي هنعمل لها غرزة مختلفة. وصلت لآخر علامة عندي في المستطيل، اتبقى معايا صف واحد بس. الصف ده انا هشتغل فيه غرزة مختلفة.
الصف ده ممكن اخليه هنا في الطرف، وممكن انقل مكانه واخليه في النص زي ما انا عايزة، بس هغير ترتيب العلامات لو انا هخليه في النص. هستعمل خيط السلسلة، والخيط اول حاجة بقصه، وبعد كده بلسع الاطراف بالنار من كل ناحية. الخيط لو ما اتلسعش بالنار هيسرفل، فلازم ألسع أطراف الخيط بالنار. لما بلسع طرف الخيط بالنار، الطرف اللي أنا هشتغل بيه بحرقه بالنار أو بخليه يكون شبه الإبرة. بفضل أحرك فيه وأجيب النار عليه لغاية لما يكون شبه الإبرة. مع كل مرة بضغط عليه وأبرمه لغاية لما يديني شكل كويس، يكون ناعم ومفرود ويقدر ان هو يدخل في البلاستيك بسهولة. وده هيكون الإبرة اللي أنا بشتغل بيها. بدخل الإبرة في أول مربع في المستطيل. بعد ما بسحب الخيط عند العلامة الحمراء من أول مربع فوق الخط الأسود بعد 1 2 3 4 5 6 7، وبعدين بسحب الخيط. بعد ما بسحب الخيط باجي عند تاني مربع بدخل فيه الخيط وبسحبه، وباجي عند المربع رقم 2 المقابل ليه من الناحية التانية بميل بسحب الخيط. طرف الخيط من الناحية التانية من ورا البلاستيك بثبته بإيدي علشان يدخل ما بين الغرز. عند المربع رقم 3 بسحب الخيط وبدخله في المربع من الناحية التانية المربع رقم 3، وبكمل بنفس الترتيب لغاية لما أوصل للنهاية. أنا بشتغل جوه مربع في 7 مربعات بالطول وبالعرض في الأربع جوانب. وصلت المربع رقم 4 بسحب الخيط وبوديه عند الناحية التانية المربع رقم 4 من الناحية التانية. خلي بالي هنا ان انا بدخل الخيط في صف اللي فيه العلامة، يبقى الصف اللي فيه العلامة بتنتهي في الغرز. فبكمل الصف الخامس وبعدين السادس وبعدين السابع، وبوصل لأول مربع فوق الخط الأسود من عند العلامة، وبكمل النص التاني من المربع بنفس الطريقة. انتهت أول غرزة معايا عند صف العلامة اللي لونها أحمر، وده هيكون شكل النمط اللي هنكمل بيه كل الغرز في الشنطة. لما أجي أبدأ الغرزة التانية هبدأ منين؟ هستعمل الأول لون مختلف، وهبدأ عند أول مربع فوق الخط الأسود في نفس صف العلامة من هنا في نفس الميل اللي بدأت بيه أول غرزة. هعد 7 مربعات من أول مربع فوق الخط الأسود عند العلامة التانية. بعد 7 مربعات أو برتفع 7 مربعات. المربع رقم 7 بسحب الخيط. شايفين هنا أنا بشتغل في نفس الصف اللي فيه العلامة 1 2 3 4 5 6 7. بعد من أول الخط الأسود. بكرر نفس الغرزة بنفس الترتيب وبنفس النمط اللي أنا اشتغلت بيه، ولكن هنخلي بالنا ان الغرزة لما توصل لصف العلامة اللي لونها احمر هتدخل فيها الخيط او هيتسحب جواها الخيط لغاية لما يشتركوا مع بعض في صف العلامة. وصلت المربع رقم 7. بدخل الخيط في المربع اللي انتهت فيه الغرز الأولى في صف العلامة، وبكمل الغرز. هلاحظ ان العلامة او الصف اللي فيه العلامة بتشترك فيه الغرز مع بعضها
الغرزة الاولى مع الغرزة التانية. الخيط بس ما تشدش معايا في الغرزة اللي قبل اللي فاتت، فهصلح ده بعد كده. فالمهم هكمل الغرزة زي ما احنا شايفين هي متداخلة. بيحصل عادي ان طرف الخيط ممكن يتكسر، وبحدده مرة تانية بالنار، فده حاجة يعني مفيش مشكلة، عادي بتصلح. ومع الوقت ومع الشغل الكتير هتلاقي ان انتي بتعرفي تظبطي طرف الخيط وتخليه يدخل زي الإبرة بالظبط، وما يضغطش على البلاستيك ولا يقطعه. بكده انا خلصت الغرزة التانية، وده هيكون شكلها زي ما احنا شايفين ان الاتنين مشتركين في صف العلامة اللي لونها احمر. وهكمل باقي الصفوف بنفس الطريقة. من اخر مربع في الصف الاخير بعد 1 2 3 4 5 6 7، برتفع 7 مربعات من اخر مربع في صف الغرزة الاولى، وبكرر نفس الغرزة. وخلي بالي هنا وانا بشتغل الغرزة ان انا بدخل في المربعات اللي انتهت فيها الغرز الاولى، او غرزة المربع الاسود، بدخل فيها الخيط في نفس المربعات اللي انتهت فيه. فبكمل الغرزة بنفس النمط وبنفس الطريقة، مع مراعاة طبعا ان الخيوط بتتداخل في المربعات اللي انتهت فيها الغرز الاولى، سواء ده كان بالطول او بالعرض. المربع ده تحديدا هيدخل فيه 3 خيوط، وبعد كده هيدخل فيه خيط رابع لما اعمل المربع اللي بعديه باللون الاسود. من اخر مربع انتهى فيه الخيط بعد 1 2 3 4 5 6 7، وبالطول 1 2 3 4 5 6 7، وبسحب الخيط وبدخله في المربع اللي موجود هنا في النص. ده الخيط الرابع اللي بيدخل في نفس المربع، علشان كده قلتلك لازم نحدد طرف الخيط من البداية ان هو يكون رفيع وما يضغطش على البلاستيك. بكرر نفس النمط، وخلي بالي هنا ان الخيط بيدخل في المربعات اللي انتهت فيها الغرز باللون الذهبي. هكمل الغرز كلها بنفس الطريقة، سواء ده كان بالطول او بالعرض زي ما احنا شايفين دلوقتي. وهنا نخلي بالنا ان تسلسل الغرز ماشية ازاي. وقفت هنا عند قاعدة الشنطة. قاعدة الشنطة انا اشتغلت فيها شغل مختلف، وسبت هنا مسافة متساوية. ودي نقطة مهمة جدا، ان انا هنا لو هسيب 2 سنتي من الجزء ده قاعدة الشنطة، يبقى من الناحية التانية يكون 2 سنتي بالظبط. اشتغلت مربعات من تحت، من اول هنا من قاعدة الشنطة لغاية فوق، ما تبقاش معايا اي مربع فاضي. طيب بالنسبة للجوانب، هنا عملت غرزة مختلفة، وهوريكم بعد شوية هتكون الغرزة دي عاملة ازاي. بالنسبة لجوانب قاعدة الشنطة، ترتيب الغرز مشى كالتالي: من الجنب من الأطراف مشيت بالترتيب ده للمربع الموجود في النص بالظبط. المربع ده الغرزة دي على 6 مربعات مش 7 مربعات. شايفين هنا بتقسم الشنطة في النص بالظبط بالطول. أعد هنا 1 2 3 4 5 6 7. أول 7 مربعات اشتغلت فيهم أول غرزة، وسبت هنا مسافة لتركيب الجنش أو تركيب الحلقة المعدنية. هحط الحلقة المعدنية في المكان ده، وابدأ ان انا ادخل الخيط
في المربعات اللي انتهت فيها الغرزة اللي فوق واسحب الخيط وادخله في المربعات اللي انتهت فيها الغرز باللون الذهبي. اي طرف خيط بيتقص لازم يتلسع بالنار علشان ما يسرفلش. فانا هدخل الخيط هنا، شايفين في المربع اللي انتهت فيه الغرزة باللون الذهبي، وابدأ اربط الجنش. طرف الخيط من الناحية التانية بدخله بين غرز الربط، والخيط هيكون بيدخل وبيخرج في المربعات اللي انتهت فيها الغرزة باللون الاسود وباللون الذهبي. بعد ما انتهيت من ربط الحلقة المعدنية بالشكل ده، هبدأ أعمل هنا غرز بميل في أطراف البلاستيك. تقدري تعمليها بالشكل اللي انت عايزاه، يعني السهل ايه بالنسبة لك اعمليه. فهعملها هنا بميل نفس الترتيب، وبرضو هتدخل في المربعات اللي انتهت فيها الغرزة باللون الأسود أو الغرزة المربعة. هتنتهي عندها الغرز أو هتدخل في المربعات اللي انتهت فيها الغرز. بعد ما خلصت الغرز بميل، هاجي من النص بالظبط في المربعات اللي في النص هعمل غرز عكس الاتجاه. ممكن ما اعملهاش، يعني دي حاجة خطوة اختيارية، فانا هنا عملتها علشان تدي شكل لطيف للجوانب. فهنا هكمل الغرز عكس الاتجاه. بعد ما عملت الغرز هنا لقيت فيه فراغ، فهعمل فيه غرزة أخيرة أقفل بيه الفراغ ده. خلصت الجزء اللي فوق اللي في الجنب، من هنا هيكون ده شكله. هبدأ أعمل غرز بميل في الجوانب وهكمل بيها لنهاية السطر. بسيب مربع وبدخل في المربع اللي بعديه، وده هيكون شكل النمط في الغرز اللي في الجوانب.
هكمل الغرز بنفس الطريقة لغاية لما اوصل لعدد الشنطة. بكده يكون انتهى الجزء الأول. شكرا جدا على المشاهدة، تابعوني في الجزء التاني.